السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير جميعا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ينفضن الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها. وقال إبراهيم عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم: أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة قيعان وأنها عذبة الماء طيبة التربة وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وقال عليه الصلاة والسلام: أحب الكلام إلى الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وقال عليه الصلاة والسلام: لا أن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. فاستكثروا من هذه الكلمات الأربع التي فيها من الفضل ما لا يعلمه إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، الله يوفقنا وإياكم. والله أنا كنت بنام، لكن جتني الرسالة الأخيرة هذه اللي أرسلتها لكم وحركت فيني شوي، يعني صراحة، وأصابت كبد الحقيقة كما يقولون. صاحب الرسالة بالمختصر يقول: يا أبو تركي، مي القضية معلومات، مي القضية ما هي يا جماعة أعطونا معلومات لهذا الرجل عنده فتور، نعطيه معلومات عشان يطبقها. يقول ما هي كذا. هو يقول صاحب الرسالة وصدق، يقول القضية وين؟ القضية أنه كلنا عندنا معلومات. المعلومات هذه اللي أرسلناها، اللي أرسلوها الشباب، عند كل متابعيني معروفة، وعند الناس كلهم، حتى عند أصحاب الفتور اللي عندهم الإيمان ناقص يعرفون هذه المعلومة كذا وكذا وكذا ورفع الإيمان كذا. يقول لكن ما نطبق، إشكاليتنا ما نطبق. هو يقول هذه المشكلة اللي عندي، وأنا أجزم أنها عند كل الناس، أنه عندهم المعلومات لكن ما يطبقون. أنا بعطيكم الحل، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بهذه الكلمات التي أقولها. الحل يا إخوة باختصار أنه حنا ما ننظر إلى أنفسنا أنها عدوة لنا. الإنسان ما ينظر إلى نفسه أن هذه النفس عدو له، إن تركها على ما تريد أدخلته النار. ولذلك الله سبحانه وتعالى يقولها صراحة في القرآن: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ترى ما في جنة، بالاختصار الآية تقول لك ترى ما في جنة، مستحيل مستحيل وألف ألف مستحيل تدخل الجنة حتى تخالف هواك. هذه الآية تقول لك باختصار. المعلومة اللي عندنا يعني نفسي هي صديقتي، ولذلك كثيرا ما يقول اعتمد على نفسك، ثق بنفسك، أكرم نفسك. واحد يروح يشرب كوب يقول اليوم أنا بكافئ نفسي. وكيف تكافئ نفسك؟ أنا بعطيكم المفهوم اللي كان عند السلف حتى تعرفون الفرق بيننا. المفهوم اللي كان عند السلف الصالح رحمهم الله أن النفس عدوة لك يا الإنسان. نفسك هذه عدو لك، هذه النظرة العامة عندهم، وهذه هي الحقيقة. يعني هو ما ينظر لنفسه على أنه نفسي صديقتي وأنا وياها أصدقاء وخليها على كيفها. ولذلك كثير من الشباب اليوم يدورون معلومات، عندهم معلومات ما يطبقونها لأنه مخلي نفسه على كيفها. لا يا حبيبي، النفس هذه بالقوة بالغصب تمشيها على طاعة الله سبحانه وتعالى، غير كذا ما تمشي. الشاعر يقول: النفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطمي. اسألوا حريم كيف فطمن عيالهن عن شرب الحليب. عجب، قصص عجيبة والله. اللي كانت تغيب الرضاعة عنه، واللي كانت تعمل له يعني أشياء حتى بالقوة حتى يترك الحليب. وهكذا النفس بالقوة لازم تمشيها على الصراط المستقيم. ولذلك يقول ميمون بن مهران رضي الله عنه، يقول رضي الله عنه: لا يكون العبد تقيا. خذ هذا النص الفخم الثمين. شوف كيف كلامهم رضي الله عنهم. يقول لك: لا يكون العبد تقيا حتى يكون أشد محاسبة لنفسه من الشريك لشريكه. يقول لك إذا كنت أنت متشارك أنت وواحد بمشروع، أنت دافع 50,000 وهو دافع 50,000، خلاص تقول يا فلان سو على كيفك وتصرف، ولا تتابع معه اليوم كم ربحنا، اليوم كم خسرتنا، اليوم وين راحت فلوسنا. يقول لك لازم تحاسب نفسك أشد من محاسبة الشريك لشريكه، ولا تراك ما أنت عبد تقي. ويقول أحد السلف الله كلام أشد من هذا،
يقول النفس كالشريك الخوان إذا تركته ذهب بمالك. يقول لك تشارك أنت واحد وتعرف أنه خاين وتعرف أنه ياكل الفلوس، يقول كذلك النفس مثل الشريك الخوان، إذا خليتها على كيفها دخلتك النار. فعشان نحل المشكلة اللي يرسلها أخونا يا أحبابي، لازم نفهم هذه القضية، أنه النفس لازم بالقوة بالغصب رغما عنها تمشيها على طاعة الله سبحانه وتعالى، ولا غير كذا ترى ما تمشي. ترى ما في أحد يقول لك نفسي اليوم مشتهية العمل الصالح، اليوم عندها رغبة قوية بالعمل الصالح، اليوم أنا خرمان على جمع الحسنات. ما في أحد يقول كذا، ما يقولها إلا بعد مجاهدة سنوات. هذا الشعور هذا النفس ما يجيك إلا بعد 10 سنوات 15 سنة من المجاهدة. خلاص النفس تنساق معك، تصير مثل الخيل اللي انت عسفتها فترة وتمشي معك. النبي عليه الصلاة والسلام يقول المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. شوف، ما يقول لك يمشيها على طاعة الله، لا، من جاهد نفسه في طاعة الله. شفت كيف جاهد نفسه في طاعة الله؟ يعني سبحان الله، أنا أجاهد نفسي مثل ما يجاهد هذا يجاهد الكفار. اليوم لو نسمع مفهوم الجهاد يقول لك هي الجهاد هذا يروح يجاهد يقاتل الكفار. في واحد مجاهد ثاني أفضل من هذا وأعلى رتبة عند الله سبحانه وتعالى، هو الذي يجاهد نفسه. أصلا اللي يجاهد الكفار ما يمكن يروح يجاهد الكفار حتى يكون قد جاهد نفسه، وجهاد النفس هو أعظم وأشق وأطول مدة ولا ينتهي حتى تموت. جهاد الكفار ساعة ساعتين يوم يومين شهر شهرين وينتهي، لكن جهادك لنفسك هذا لا ينتهي. ولذلك الله يقول واعبد ربك حتى متى؟ حتى ينتهي الشهر، حتى يأتيك اليقين. لازم نفهم هذا المفهوم، لذلك تسير أمورنا صح. بالقوة لازم أصلي، بالقوة لازم أقرأ قرآن، بالقوة لازم أقرأ أذكاري، بالقوة لازم أغض بصري عن الحرام، بالقوة أمسك لساني عن الحرام، وهكذا كل العبادات وكل المحرمات أفعل هذه وأترك هذه بالقوة بالغصب. ترى بالغصب النفس كذا ما تمشي إلا بالغصب، الله جل وعلا خلقها هكذا، لكن هذا المفهوم مو عندنا، ولذلك حنا نتخبط في طاعة الله ونتخبط في معاصي الله سبحانه وتعالى، ولا حنا قادرين نمشي صح، لأن هذا المفهوم ما هو عندنا. لو كان عندنا المفهوم أنه بالقوة لازم أمشيها على طاعة الله سبحانه وتعالى ما تدهورنا هذا التدهور. لذلك كان السلف رحمهم الله إذا يعني يأخذ على نفسه عهد أنه إذا اغتاب يتصدق، أو إذا اغتاب يصوم، أو إذا فاتته الصلاة يفعل كذا وكذا، يعاقب نفسه، ما يكافئها بل يعاقبها، يمشيها بالقوة. والله سبحانه وتعالى قد قال النبي عليه الصلاة والسلام عن هذا المفهوم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات.